الله الرحمن الرحيم. عسلامة، أهلا وسهلا بيك، مرحبا بيك في الفيديو جديد بالفورماسيون بارتنر. اليوم مش نحكي في سيجي مهم برشا. اليوم كل نوفو بارتنر يدخل في السوسيتي كلوب شوب ريوردز يتساءل كيفاش مش نديفلوبي لوبورتينيتي دافير هذيا مع السوسيتي كلوب شوب ريوردز افيك سوكسي. شنو المطلوب مني اكزاكتومون؟ كيفاش باش نجم نقنع الناس باش كونها تتحصل على الكاردو فيديليتي باش تشري بأقل تكلفة ممكنة، والا زادا باش يكونوا ان طونك بارتنير معايا في السوسيتي. بيان سور كل بارتنير عمل بايمون في السوسيتي كلوب شوب ريوردز عنده اوبجيكتيف واضح، كونه يوصل يكون عنده رهني محترم في السوسيتي. وباش يتحقق الشيء هذا لازم الانسان تتوفر عنده شروط معينة باش ينجم يحقق الاهداف نتاعو. يعني كل واحد منا سيصير عنده بيت كونه يقدم في حياته، لكن برشا ناس تلوج على الاوبجيكتيف وتنسى المنيار اللي هي مش تخدم بها باش نجم تحقق الاوبجيكتيف هذاك علاش فما ناس عندهم نفس المعلومات في منظومة الكلوب شوب ريوردز، ناس تنجح فاسيلمون باش تديفلوبي الاكتيفيتي نتاعهم، وناس اخرين تفشل بالرغم اللي هما يعملوا في ديزيفور لكن يفشلوا في الديفلوبمون نتاعهم. علاش؟ خاطر تو سامبلومون السوسيتي كلوب شوب ريوردز عطات الفكره وعطات اللوجيستيك، يعني اللوجيسيال نتاع لوبورتينيتي دافير هذايا، وكيف كيف عطات المانيال نتاعو. اش معناها؟ معناها الجيد نتاع المشروع هذا. كيما معناها ماشين، تشري ماشين الماشين هذه تلقى الجيد ديتيليزاسيون نتاعها. معناها كي تبدا ماشين بار اكزومبل بروغرامابل، اذا تخدم انت عكس البروغرام دونك اوتوماتيكمون الماشين هذيك مش تطيح اون بان. دونك نفس الحكايه في الدي اش اس كلوب. لهنا السوسيتي عطاتك المشروع، عطاتك اللوجيسيال اللي باش تديفلوبي به المشروع هذا، يعني لي زوتي دو جيستيون، وكيف كيف عطاتك حاجه مهمه برشا اللي هي الجيد دو فورماسيون. اي ممبر بارتنير ينجم يكون عنده، معناها مش يكون بيان سور اوتوماتيكمون اكسيسيبل للفورماسيون اللي قامت بها سوسيتي كلوب شوب ريوردز، وهي فورماسيون نتاج 15 سنه ديكسبيريونس. دونك اي انسان بارتنر ينجم يدخل للسونتر دافير نتاعو، ثم يمشي كلمه مانيال، دونك لهنا مانيال كي كليك عليها باش تخرج له المانيال بارتنر كلوب شوب ريوردز. لهنا باش يلقى تو لي زوتي دو فورماسيون، باش يلقى زاده تو لي ليان اللي مش يستحقهم في المنظومه هذه. واهم حاجه كونه كما قلنا السجاي نتاعنا اليوم هو الجيد دو فورماسيون. دونك في الجيد دو فورماسيون كي كليكيو هنا باش يخرجوا لنا براتيكمون 7 لوسون، وفما ماركتينغ لوكال في فورماسيون باش نحكيو مع لي كوميرسون، وفي اونلاين مارشون ماركتينغ معناها كيفاش نقوموا بالانسكريبسيون تاع دي كوميرسون اللي هما اون ليني. دونك انا لهنا باش نلخص لك شويه الحكايه. دونك اي انسان يبدا بارتنير باش ينجم يقوم بالريكروتمون بطريقه صحيحه وطريقه ناجحه وناجعه، لازم يبدا يقرا اللوسون 1 كومون ديماري، اللوسون 2 واللوسون 3. دونك التروا لوسون هذوما مش يخليوه كيفاش يعرض ويقدم الفكره بتاع الكلوب شوب ريوردز الناس اخرين. ثم وقت يكونوا فما دي مومبر معناها عملوا انسكريبسيون بالليان دو باريناج الخاص بيه، اللوسون 4 مش يوريك كيفاش تقوم بالبون سويفي مع لي مومبر هذو باش تنجم تخرج منهم دي مومبر اكتيف باش يكونوا معاك كوم دي بارتنير ومش يعاونوك في المنظومه، ومش يكونوا معاك دي مومبر اشوتور. دونك اللوسون 4 مش يعلمك كيفاش تحكي مع الناس هذوما بطريقه صحيحه. ثم يلسيفي كونت ليكيب نتاعك وضمت له تو فينونسمون ووليت عندك الجراد كابيتان ديكيب، لهنا مش تولي ريسبونسابل في السوسيتي كلوب شوب ريوردز. لهنا اللوسون 5 مش يعلمك كيفاش تحكي مع لي بارتنير نتاعك وكيفاش تقوم بالبون كوتشينغ. دونك اللوسون هذايا تري امبورطون، لانه الشخص
باش يكون على الاول ايكيب، ثم ليكيب هذيك لازمو يتطور منها، يعني يقوم بالفورماسيون صحيحه كيما اونترونور نتاع كوره يدرب في ليكيب نتاعو. دونك كان يخدم اونترينمون صحيح في ديرون السيمين، دونك اوتوماتيكمون هلا حد يلعبوا يربحوا. دونك كيف هنا انت كي تقوم بالبون كوتشينغ مع ليكيب نتاعك، اوتوماتيكمون ليكيب هذيك الكل تقدم، وكي تقدم معناها النجاح نتاعك. ثم كي تكون بعد عندك ليكيب وتقدم في لي جراد وتوصل لجراد مانجر اي لي ديفيرونت جراد كوم لي ديريكتور دو ماركتينغ ولا دي اكزيكتيف وغيره، لهنا اللوسون 6 باش يعلمك زاده كيفاش الرول نتاعك، كيفاش باش تقوم بالكوتشينغ. وكي تولي جراد ديريكتور اكزيكتيف لهنا مش اللوسون 7 مش يعطيك كل كبيره وصغيره معناها لازمك تقوم بها باش تحافظ على الاورغانيزاسيون هذه وتطورها وتحسن في الشيفر دافير نتاعك. معناها من غير ما تصعبها برشا على روحك، من غير ما تبحث على دي سوليسيون بيرسونيل، لهنا السوسيتي كلوب شوب ريوردز حطت على ذمتك لي لوسون، حطت لك الجيد يلسيفي باش تتبعوا وتطبقوا بحذافيره. اللي ننصحك بيه كونك ما تقراش لي لوسون هذوما على الانترنت، لانه مش تكون الحكايه اصعب شويه، مش كيما تقوم بالتيراج نتاع لي لوسون هذوما سير بابي وتحاول تعمل ايتيد صحيحه لي لوسون هذوما، وتحاول تقرا كل كلمه مكتوبه في لي سيت لوسون هذوما، على خاطر كل كلمه وكل باراجراف عندها سونس. على قد ما تفهم اللي باراجراف هذوما وعلى قد ما تفهم الشيء المطلوب منك، جو اسير كونك مش تطبق الخدمه نتاعك بطريقه صحيحه. واذا تطبق بطريقه صحيحه اوتوماتيكمون مش تكون عندك اورغانيزاسيون اول حاجه سوليد، ثاني حاجه ديرابل، ثالث حاجه رونتابل. وجو بونس هذا لوبجيكتيف نتاعك ان طونك بارتنير كلوب شوب ريوردز. دونك من غير الفورماسيون هذه، اذا ما تقراش الفورماسيون هذه وما تعطيهاش اهميه، دونك المصير نتاعك مش باش يكون خير من الناس اللي ما عطاتش اهميه لللوسون هذوما. دونك بيرسونيلمون دابري مون اكسبيريونس نحبك تقرا لي لوسون هذوما وتفهمهم. اذا عندك اي كيستيون ابروبو الفورماسيون هذه، لهنا اول حاجه تنجم تكونتاكتي الكابيتان ديكيب نتاعك اللي هو الكوتش، سينون اللي عنده الجراد مانجر دارجون اي بليس، سينون كونتاكتي الديريكتور اكزيكتيف نتاعك بدرجه ثالثه. دونك لهنا ان شاء الله تكون الفورماسيون هذه فادتك. من غير ما نرجع نوصي، دونك حاول انك تقرا لي كور هذوما باش الماشين نتاعك، باش البروجي نتاعك يمشي ويفونكسيوني بطريقه صحيحه. ميرسي بور فوتر اتونسيون، ونتلاقاو في فيديو دو فورماسيون جديد. À très bientôt.